في مش أمل هم دول يا بيه. ها؟ يا عم اسمع يا عم، دول مش ولاد دين الكلب اللي فيه امل فيهم، دي مختلفه تماما عنهم. دي جندي من جنود الصهاينه ولاد دين الكلب اللي جايه تفرض كده ما انا لو ناقشتها نفتح الحدود عشان نهجر، وليه يا حبيبتي يهاجروا؟ لا تقول لك تهاجر مش احسن ما يموتوا، ما احنا بنقول برضك عشان مش عارف الايه، وبعدين يبقى نرجعهم تاني من اوروبا لو في فرصه. لو يا حبيبي هي عاوزه الحوار ده لازم تفهم، ولازم اي ابن دين كلب عاوز يفتح الحوار ده يفهم ان يطلع دين امه. ازقروا لحقوقكم، مش كل واحد تنبطح له وياخدك في السكه والمشوار. يا حبيبي انا بناقش طيب. ناس بقالي 12 سنه يا عم مش الشرموطه دي اللي هتيجي تضحك عليا. بس انا معلش بس لازم انزلك عشان عايز ارفع واحده تانية بس معلش.